لما فقدت ماما دي كانت اول مره حاجه تمر عليا بالشكل ده، وكانت اول تجربه يعني في الموضوع ده. انا هكلمكم عن الموضوع من قلبي وهحكي لكم عنه زي اختكم. اول ما بتفقدي شخص انت بتحبيه قوي بيحصل فراغ، تشتت، ضياع، حاجه انت كنتي مش متخيله ان انت في يوم هتفقديها. يمكن مامتك قالت لك في مره بكره اوحشك، بكره تقولي ولا يوم من ايامك يا ماما، بس عمرنا ما صدقنا الكلام ده. فلما بتتحط فيه بيبقى صعب علينا قوي ان احنا نتعامل معاه، لان احنا اكيد ما بنقعدش طول حياتنا ندبر ونتكتك ازاي هنتعامل مع موت الام. تعالى اقول لكم انا حصل لي ايه. اول ما ماما فقدتها انا كنت عندي حاله انكار رهيبه. كنت بشوف كل حاجه حواليا بتفكرني بيها، بتفكرني بالحاجات اللي كانت بتدهاني وانا اتعاملت معاها بعين انها موجوده. انا ما كنتش بتعامل معاها بعين الاستهتار، ولكن هي الحاجه موجوده معايا ومبسوطه انها موجوده وبحمد ربنا انها موجوده. فلما الحاجه دي اتاخدت مني مبقتش عارفه اعمل ايه، مبقتش عارفه اتصرف ازاي. انا عمري ما فكرت في البديل، انا عمري ما فكرت هعمل ايه لو ده راح، مع ان الفكره دي كانت بتجيلي، ولكن كنت بقول دي حاجه في المستقبل البعيد مش هتحصل دلوقتي. فانا الحزن خلاني على وضع اسمه وضعيه توفير الطاقه. لما بنبقى عاملين الموبايل بتاعنا على وضعيه توفير الطاقه ما بنبقاش قادرين نعمل، او الموبايل ما بنخلوش يعمل حاجه ملهاش لازمه، شايفين ان هو المفروض دلوقتي يعمل الحاجات الضروريه. مثلا ما بنشغلش جيمز، ما بنشغلش اغاني، ما بنعملش الحاجات دي كلها، بنشغل الكولز، رسائل مهمه، اشوف حاجه مهمه. فده اللي انا كنت فيه اول ما ماما توفت. انا كنت على وضعيه توفير الطاقه وما زلت الى حد ما على وضعيه توفير الطاقه، ولكن وقتها انا بنصح اي حد ان وانت حزين احزن. الحزن ما يمنعكش من انك انت تقوم تكمل حياتك رغم الثقل المهمة دي. قد ايه انا كنت بستثقل الحياة وقتها، وقد ايه كانت الحياة ملهاش لون وملهاش طعم، وما زالت ملهاش لون وملهاش طعم. فقد الام مفيش حاجة في الدنيا دي كلها هيعوضه، ولكن وضعية توفير الطاقة دي هتخليك انت تحس بنفسك اكتر، على الاقل ما تحسش انك دفنت نفسك ومت. لان لو والدتك او والدك عايشين مش هيحبوا يشوفوك كده. فابسط حاجة ان انت تعملها، ودي النصيحة اللي نصحتها لنفسي، ان انا اقوم وانزل شغلي واتعامل وانا حزينة. انا في فترة حزن وفي حداد، لان اللي حصل دي مش قطة ماتت ولا كوباية اتكسرت، دي امي اللي ماتت. فطبيعي ابقى عندي شعور حزن جامد قوي واكتئاب ومشاعر سلبيه كتير. بس ما نقعدش في البيت، ما نقعدش في البيت حاطين ايدينا على خدنا. اعملوا اللي انتوا عايزينه، اعملوا اللي انتوا عايزينه يحسسكم بالحزن ويخليكم تحسوا انكم مرتاحين وبتعبروا عن حزنكم. اعملوا واحده واحده. هتبداوا تكتشفوا حاجات في الدنيا انتوا ما تعاملتوش معاها قبل كده، ان الحاجة دي كانت ماما بتشيلها، يعني بتشيلها عنكم نفسيا. ماما كانت بتديني الحاجة دي نفسيا، ماما كانت بتعمل ده نفسيا، مش عارف ايه، كذا كذا كذا. هتلاقي الحاجات دي بقى فيه فراغ كبير. هتتخضوا في الاول وهتبقوا مش عارفين تعملوا ايه، وتقعدوا تعيطوا زي ما كنا عيال صغيرين لما كنا بنتوه من ماما، ونقعد ندور في الشارع ماما ماما ماما، ونروح لأقرب حد عايزين حد يساعدنا نلاقي ماما. وبنحس، فاكرين واحنا صغيرين لما كنا بنتوه منها كنا بنحس الدنيا فاضية مفيش حد نثق فيه. هو ده الشعور اللي انتوا هتحسوه. ما تقلقوش وما تتخضوش، واحدة واحدة هندور على ناس نثق فيهم، نثق ان احنا نحكي لهم، نثق ان احنا نكون جنبهم ويكونوا جنبنا. الحقيقة ان مرحلة الفقد شيء مش سهل،
وبياخد وقت، متستعجلش على نفسك عليه. وكان اكبر خطأ ان انا عملته ان انا كنت بكتم في وقت من الاوقات حزني ده. بس الحقيقة انه والله لو انت شايف انك كبني ادم انا فقدت امي، انا مش بحكي لك، انا مش مضطره احكي لك حاجه، انا مش عايزه احكي لك حاجه اصلا، ومش عايزه ادوش دماغك، بس على الاقل انا حزينه. انا مش مضطره اضحك في وشك كل يوم علشان حضرتك تحس انك بطاقه ايجابيه. انا بمر بمرحله وحشه، انا مش هدوش دماغك ومش هصدعك ومش هتعبك، ولكن انا من حقي انا كمان احزن في اي وقت، وفي اللحظه اللي انا حاسه ان انا عايزه احزن فيها. كان في اوقات كنت وانا بشتغل كنت بحس بحزن شديد جدا، وافضل كاتمه وكاتمه وكاتمه ومتماسكه ومش عارفه ايه. ده كان بيقودني بالليل لمرحله من الانهيار العصبي انتوا ما تتخيلوهاش. ولو انا عديت الليل كويس بصحى الصبح ببقى هموت من كتر اللي انا كنت فيه. اي وقت افتكرتي مامتك او باباكي او الشخص الغالي عليك اللي توفى، عيط. حاسس انك عايز تعيط وتحزن، خد نفسك على جنب، طبطب عليها. افتكرتها وانت في الجامعه في الشغل زي ما كان بيحصل لي، كنت باخد نفسي على جنب، اخش التويليت، بروح اوضه ايا يكن المكان وبحزن فيه لوحدي، بحزن فيه لوحدي، باخد صورة امي في حضني وطبطب على نفسي، واقول لنفسي ان انا حزينه، وان اللي انا بعمله ده مش عيب ومش خطأ. انا فقدت امي والحقيقه ان ده ساعدني اتحسن كتير، ساعدني اقرب من نفسي، ساعدني اعدي المرحله بتاعه الحزن الشديد بسلام اكتر. حسسني ان انا خدت وقتي في الحزن، ما ضغطتش على اعصابي، لان انا جسمي كان بيحصل له اتاكس كده من كتر ما انا بكتم الحزن. فده كان خطأ، كان خطأ شديد جدا. ممكن يحصل لنا حاجات من كتر ما احنا بنكتم حزننا. احزنوا، انتوا فقدتوا حاجة غالية عليكم قوي. وافتكروا ان الحزن لوحده مش بس كفاية. افتكروا انكم تدعوا لهم، تصدقوا عنهم. الصلة ما بيننا وما بينهم، والطريقة اللي بيوصلوا لنا وبنوصل لهم بيها هي الدعاء والصدقة، وان احنا نقرأ عليهم القرآن. ادعوا لموتانا موتاكم، والمامتي حبيبتي اللي ألهمتني بالفيديو ده. بحبكم كلكم، يا رب تكونوا كلكم كويسين.